مسقعة المستعجلين، احلى صلصة مسقعة ومن غير طماطم، سهلة وسريعة جدا. هتعتمدوا الطريقة دي من حلاوتها بجد، لازم تجربوها. ما تنسوش تعملوا فولو لايك، ولو بتتابعوني على اليوتيوب اعملوا اشتراك ولايك. ويلا بينا نبدأ. كيلو بتنجان قطعته مكعبات ورشيت عليه رشة ملح، وكده انا ضمنت ان هو مش هيشرب زيت. وعندي فلفل رومي قطعته كمان شرايح، وفلفل سبايسي، وبطاطسيتين. كل ده هنقليه، وبعد كده في حله على النار هحط فيها معلقه كبيره من الزيت. بصوا خلينا متفقين اني مسقعه يعني توم، هي زيها زي الملوخيه كده، فهنا تقريبا انا فرمه راسين توم. بس برضو حطوا كميه اللي انتوا تقدروا عليها برضو، بس هي بجد ما كانتش تقيله خالص، والتوم مش كتير لدرجه ان هو يتعبنا. زي ما قلنا بقى هنفرم راسين من التوم، هنخليهم بس يصفروا شويه، وبعد كده هنزل معلقتين صغيرين من الكزبره الناشفه ومعلقه صغيره من السكر، هشوحهم شويه. بعد كده هنزل 3 معالق كبار من الخل. مش قادره اقول لكم بقى الريحه هنا كانت عامله ازاي، لازم تجربوها بنفسكم. هنقلبهم، وبعد كده هننزل ب8 معالق كبار من معجون الطماطم. حقيقي معجون الطماطم اسهل واسرع من عصير الطماطم، وبينجز جدا وبيطلع طعم مسقعه تحفه. جربوها. وهزود عليهم كوبايه وربع من الميه. النار هنا عندي متوسطة. شايفين الصلصة من قبل اصلا ما احط فيها اي حاجة؟ شايفين اللون اصلا ولا الريحة بقى؟ يا ريت اقدر اشممكم الريحة بجد. بعد كده هزود ربع معلقة من الفلفل الاسود، ربع معلقة من الكمون، وربع معلقة من الملح، وهنسيب الصلصة دقيقتين 3. بعد كده هبدأ انزل بالبتنجان والفلفل والبطاطس. بعد كده اهدي النار خالص، هنسيبهم 3-4 دقايق على النار كده تبقى جاهزة معانا. أكلة كده لازم تبقى موجودة على سفرة رمضان. طبعا المسقعة من الأطباق اللي كل لما تقعد في التلاجة بتبقى أحلى وأحلى. قولولي في الكومنتات بتحبوا تاكلوها بالعيش ولا رز. ويا رب الفيديو يكون عجبكم، وجربوها، ومستنية رأيكم أكيد، وبالهنا والشفا.